السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. اليوم جايبين فلوق جديد. إحنا خذينا مادة الساينس يعني العلوم how to make volcano، يعني كيف تسوون بركان، وأنا بسويها معكم. قبل ما نبدأ لا تنسون اللايك والشير والسبسكرايب وتفعلون جرس التنبيهات عشان نوصلكم كل شيء جديد. يلا نسويها. هذا موجود خل، موية، بيكربونات، صابون، ألوان طعم أحمر، وهذا. بنحط الخل في نص علبة الموية. الأفضل تجيبوا صحن عشان لا تكبكبوا. بس من هذا الحد أتوقع تقريبا يكفي. ثم هي بنضيف له ألوان طعام أحمر ريحته حلوة زي الفراولة. إذا هو فراولة الأفضل تجيبون أحمر. جبت العيد بعد جاد ما جبنا العيد. هو أعتقد إنه يحتاج زيادة سنتين بس. سكبيت في الطاولة. بسم الله خرجت. اللون معنا مظبوط 100%. الحين بنحط الصليب. كم نحط؟ مرتين، واحدة، اثنتين. الحين هذا الكوب الفاضي نحط 3 ملعقة بيكربونات. كأنه سكر. هذه الأولى. باقي أخوات. ثم بنضيف لهذا. خلاص هذا حق الفلكين. في المقطع التالي بنحط هذا ونشوف. مستعدين حبة بجيبه بشكل بجيب اليد عشان شوي هذا أنا ما بيتربح عشان لا أجيب اليد. لازم تحطونه كله ترى. كثرت الحين أنا غلطان، لازم أحطه كله. مرة حلو قاعد يطلع من هنا. كنت أبالحظ بالضبط. أتمنى عجبتكم التجربة، مرة حلوة. سووها بنفسكم، أنا سويتها بنفسي بس أمي قاعدة تساعدني تعطيني الأشياء. في نهاية هذا الفيديو لا تنسون من اللايك والشير والسبسكرايب، وأهم شيء السبسكرايب، وتفعلون زر التنبيهات أو زر الجرس عشان يوصلكم كل شيء جديد. باي.